وما يمكنش حنا كنطالبوا بحرية التعبير ونلوم الاعلام العمومي على المنتوج ديال رمضان. كيخرج السي محمد باسو الله يحفظه وكيدير واحد الكبسولة زوينة، ضحكات اللي ضحكات وفهمات اللي فهمات، وقالوا بانه كتعبر على الواقع. شوية كنقولوا حقا راه غيدخل الحبس، حقا واش باقي ما شدوش. وهناك من المحسوبين على الاعلام من كادوا له بلاتي، ولكن ما فهمتش كيفاش باسو حط القرعة الشراب في رمضان. دابا الا مسلسل داز في رمضان ما خصش فيه الشراب، حيت الشراب ما كيكونش في رمضان. ما تكميش الكارو حيتاش داك المسلسل كيدوز وقت الاذان. شاد الربيج اللي عند بنادم في الدماغ، ما يمكنش. كيفاش بغيتي هذا الجمهور النشط على وسائل التواصل الاجتماعي ما يمشيش مع هذا التوجه اللي كيعطيه الحاجة السهلة، اللي كيقول ليه يا ربي ما كراش نتصالحوا مع ايران شي جوج صواريخ نخلعوا بهم اسبانيا. راه ما يمكنش تقول لي انا غادي نكون في مركز تنويري، ما يمكنش تقول علاش دار الشراب في رمضان. ما يمكنش ما تستنكرش التكفير اللي كاين بسبب النقاش على المدونة وتقول لي انا فاعل. نعم، استنكرها صحيح، ما يمكنش.